السلام عليكم. اجي توجدوا معايا القديد بواحد الطريقة اللي سهلة. اول حاجة خاصنا نقطعوا اللحم ديالنا شرائح طويلة ورقيقه باش دغيا تنشف لينا. غادي نضيفوا ليها 4 ديال المعالق ديال الملحة. ضروري ما نضيفوا الملحة مزيان، شحال ما كانت الكمية ديال القديد كثيرة زيدوا ليها الملحة. غادي نضيف 3 الفصوصه ديال الثومه حتى 4 اللي يكونوا مطحونين من قبل، معلقه كبيرة ديال التحميره، معلقه كبيرة ديال الخرقوم، ومعلقة كبيرة ديال القزبر يابس، معلقه صغيرة ديال الكمون، ومعلقة صغيرة ديال البزار، ومعلقة صغيرة ديال السكنجبير. غادي نخلط هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم حتى يتجانسوا ليا المكونات. وغادي نضيفوا ربع كاس ديال الخل. الخل مزيان كيطرد لينا الحشرات ملي كنكونوا ناشرينهم في السطح. ونص كاس ديال زيت الزيتون. غنعاود نخلط هاد المكونات مزيان وغادي نغطيو عليهم ونخليوهم ليلة كاملة في الثلاجة. مورا ما يباتوا ليلة كاملة في الثلاجة غادي نشروهم في السطح ونخليوهم مده اسبوع، وهكا كيكون وجد معنا القديد بصحة وراحة.